وازيكم عاملين ايه؟ اخباركم ايه يا جماعه؟ والنهارده في كمان تاني معانا طاقيه تاني مجانيه يا جماعه، 5000 قطعه. المفروض ان انت بيبحث عنك، حد يبحث عنك، انت بتبحث عن نفسك. يعني انا مثلا عندي ان انا اتحسبت 378، فانا اكتب تاني مثلا كده. بصوا اكتب كده اهو، لود. اوكي، ادي المفروض ان انا ده كده انا بحثت عن نفسي اهو، تمام. فالمفروض ازيد. انت بتزيد ازاي؟ الناس كتير بتدخل بتلاقي نفسها مش بتزيد. لا، انت اطلع وادخل. مش عارفه ايه ده اتعلق ولا ايه يا جماعه؟ استنوا كده، ماشي كده بس مش مشكله. ناس بتطلع، لازم تطلع وتدخل عشان تلاقي نفسك زدت، تمام. وشكلها كده انت بتقدر تبحث عن نفسك، لان انا كتبت اسمي زدت يا جماعه. يعني انا لما كتبت ولا حد بيبحث عني انا مش عارفه والله، بس انت لازم يبحثوا عن اسمك، خلي بالك. يعني لازم اسمك هو اللي يتبحث عنه، مش ان انت تكتب كل اصدقائك فكده انت خدت البتاع. لا، لازم انت اسمك يتبحث عنه 700 مره. فانا الاسم بتاعي 378 عمليه بحث، تمام. وبكده يا جماعه انتهى الفيديو بتاعنا. يلا الحقوا جيبوه، واللينك هتلاقوه تحت في الوصف بتاع اللعبه. وفعلوا الاشعارات عشان زي ما انتم شايفين كده الحاجات بتيجي ورا بعض ورا بعض ورا بعض، عشان تلحقوا تجيبوها. ويلا بقى اقول لكم سلام.